صرت واحد اغنى من اغنياء هاي القرية، لكن ما اكتفي لان طموحاتي اعلى من هالشي، ولازم اوصل للمكان اللي اريده. المهم ما علينا، خلينا نبدي مقدمة. السلام عليكم، هلا والله، شكرا، ان شاء الله بخير. وينكم اخوك علاوي جيمز؟ طبعا شباب في جديد من ماينكرافت. طبعا اليوم شباب، اليوم انا بالقرية هاي الفقيرة العجيبة اللي تطلع بها الظواهر العجيبية من دون اي سبب، عايش مع مجموعة اغبياء لا اكثر. والله شباب، يعني انا من شنو الوحش؟ oh my God، ها شنو البوابة؟ لا مستحيل، لا تقليل، ما هل تفكر ما افكر به؟ بوابة سبايدر مان جاب هنا. oh my God، بوابة سبايدر مان جاب هنا. oh my God، يعني راح ندخل عالم سبايدر مان شباب. بس قبل بداية المقطع لا تنسى like واشتراك، ادري بيك ما خل like واشتراك، خلينا نوصل اكبر عدد مشتركين شباب قبل رمضان يا شباب، وخلي like وفعل زر الجرس، وخلينا نبدا بالفيديو. ثواني، جاب هاي البوابة هنا. oh my God شباب، والله انا دخلت هسه حاليا، لخبطت راسي، علق وما ادري شو صار. زين هسه يعني معقولة راح ادخل بهاي البوابة الغريبة وشنو بيه؟ شباب راح ندخل هاي البوابة، بس لا تنسون بلايككم. okay لحيت هواي لحيت. okay شباب مستعدين حتى ندخل بوابه سبايدر مان. 1 2 3. ها اني وين؟ okay oh my God شباب، نقلنا عالم سبايدر مان، بس انا وين بالضبط ما ادري. شنو سبايدر مان شباب؟ معقول هذا سبايدر مان لازم نحاربه؟ ما ادري، خليني نروح شو سبايدر مطور شباب، شنو هذا؟ oh my God، هاي وخر، هاي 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 شنو؟ oh my God يدمج شباب، يدمج حيل، مستحيل. شنو هذا شباب؟ وخر يا نمي، وخر الله ياخذك شباب. شنو هذا؟ oh my God، اوه ينعل ام القوة مالتي. لا وخر، اوه قتلته. ها شباب شو طاني هذا؟ طاني دروع سبايدر مان. oh my God شباب، طاني دروع سبايدر مان، مستحيل يعني هسه صرت سبايدر مان شباب. بس خلينا نطلع. شكو. oh my God شباب، مستحيل، احنا وين شباب؟ احنا بنيويورك، احنا بنيويورك مدينة سبايدر مان. مستحيل. هذا chest شنو بي؟ والله لينا نروح فتحه شباب ونشوف شنو بي. oh my God، غراض سبايدر مان شباب، مستحيل. اوه شباب غراض سبايدر مان، مستحيل. زين شكو هاي شكو شباب، ما ادري والله. ثواني، زين هاي شكو، هاي شنو هاي؟ ها شباب والله ما ادري، خليني نكتشف، خليني نكتشف. زين هاي شكو. oh my God، خذ شكو هاي، ليش تسمم هيجي شباب؟ ليش تسمم؟ oh my God، خلينا نذبها، مو كذا شباب. اتوقع هاي okay. لا خلاص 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 خلاص، فكيني شرك الله ياخذك. اتوقع شباب هاي القوة مال سبايدر. تعال شو، تعال تعال يا سبايدر يا مطي، تعال. هاي هاي okay، حد ما مت شباب، والله اني غبي. لا انا استغب، يعني صرت غبي صار. oh my God خلاص ما اريدك، خلاص عوفك، نذب عليك السبايدر. oh my God صار شباب، شباب خلينا نكتل شباب، مستحيل. موت موت موت، موت. سبايدر مان موت، الله ياخذ ام سبايدر مان شباب، حيل قوي حيل قوي. تعال يا سبايدر مان يا كلب، ابلع شباب، والله easy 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 شباب سبايدر مان. بس ثواني ثواني، خلينا نصعد فوق ونشوف نيويورك شباب، نيويورك. خلينا نفتر، احنا اقوياء شباب، احنا نقاتل السبايدر الموجود. انا سبايدر مان شباب. خلينا نشوف بعد شكو big man. زين هذول big man جابهم اصلا ايش عندهم هنا؟ والله ما ادري. okay خليني هلا. لا لا لا، اعطيني اعطيني مجال، اعطيني، قولي يلا قولي يلا قولي يلا قولي يلا. شباب سبايدر مان يقاتل الزومبي big man. okay راح اموت، okay راح اموت يا ولد. شو شوي خل اقاتلكم. رايد لنا اسهم، موت موت. اي كف كف شباب، خلينا نجيب لنا اسهم لان رايد لنا اسهم وهمين اكل، ما عندنا اكل، فخلينا نسوي slash game mode 1 ونجيب الاكل لان ما مطينا اصلا بال chest اكل، والله ما ادري ليش. ها ثواني، هو مطيني golden apple شباب. ثواني ثواني، مطيني golden apple شباب، مثل ما تشوفون golden apple. والله نسيت اني صراحة غبي وخرجت من، لا لا okay sorry، صرت غبي شباب. انا لازم اذب ذني لان ذني سمن. لا انا ليش ذبيت ذني والله ما ادري. المهم خلي تجيب لنا شباب arrow. yep رايدني شباب ال arrow رهيبة مثل ما تشوفون، لان مثل سبايدر مان رهيبة والله شباب، حيل رهيبة. ثواني ثواني، خلينا ناخذ ذني ون respawn spider واحد. Yep شباب، خل نرسبن spider واحد. Okay، هسه صار قوي، بس خلينا نقتل هذول. هي يا منوب، هي وخروا منا، الله ياخذكم، الله ياخذكم، وخروا. Okay تمام شباب، يلا يلا خلينا شباب مستعدين للقتال. تعال يا كلب، لا اعطيني مجال يا كلب، اعطيني مجال، خل ذني. Okay خلاص خلاص، okay وخر وخر يا كلب. شباب خلي اكل golden apple، بس لا تقتل please. الله ياخذك، الله ياخذك. تعال وينك؟ ابلع ابلع، انا سبايدر مان. هي هي هي، الله ياخذك شباب، حيل قوي. لا لا تقول لي راح يقتلني. Okay ما يقدر ما يقدر ما يقدر. ه ه ه ه ه، موت موت، الله ياخذك، موت يا كلب موت. تعال انت مو مال احترام، انا سبايدر مان يقتل سبايدر مان. ابلع يا ال noob، ابلع شباب. والله easy كان صراحة، غير كان easy easy، بس شك حلقنا يعني شوي. شباب خلينا نطلع، احنا ايش عندنا بهذا النفق اللعين؟ احنا بنيويورك شباب، لازم نروح نشوف نيويورك. Oh my God شباب، والله رهيب السيارات. نيويورك مدينة سبايدر مان الحبيبة. من يحب سبايدر مان يكتب لنا بالتعليقات، الكل يكتب لنا بالتعليقات من يحب سبايدر مان. اكيد اكيد اكو هواي جمهور يحبون سبايدر مان، فانا من عندهم من احب شخصية سبايدر مان لان حلوة وتنقذ العالم من المخاطر كذا. شباب بس ايش حاجة ما يتسلق شباب، والله حرامات، انا عبالي راح يتسلق. خلينا نقتل شباب اكبر كمية من ال pigman. Yep شباب اليوم راح ارسبن pigman كوما كلش هواي، وراح اقتلكم واقتلهم وياي. يعني تعرفون انتم سبايدر مان يقتل الشخصيات الشريرة، وال pigman هم شخصيات شريرة، فيصير رسبنا اكبر كمية. فشباب مستعدين حتى نقتل هاي الكمية من ال pigman؟ Oh my God، خليت خليت شباب، ايش يقتلوا هسه هذول؟ الله ياخذكم الله ياخذكم الله ياخذكم. شباب راح اموت. سبايدر مان في كل مكان ومنقذ العالم. لا لا لا، مو هاي مو هاي مو هاي الحركة يا مطيع علاوي. موت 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 موت. شباب هذا الضرب سريع، موتوا الله ياخذكم، موتوا. Okay كاف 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 كاف. شباب خلي السحب، خلي السحب من هذول كميات ال pigman رهيبة، واروح غير مكان واخلص منهم. خلينا نكتشف نيويورك شباب، احنا نريد نكتشف نيويورك رهيبة والله. شباب اريد اصعد فوق العمارات، ثواني خلينا نصعد فوق العمارات شباب. اعلى عمارة بنيويورك هاي وين يا شباب؟ اعلى عمارة هاي اتوقع بنيويورك، اتوقع اكو بعد اعلى، المفروض اكو بعد اعلى اللي هي هاي. والله شباب جاي تطلع عمارات على واحدة على من الثانية. خليني نسوي قفزة سبايدر مان. ها هاي على واحدة. شباب دخلت ياي على واحدة. Yep هاي على واحدة على واحدة. يلا يلا والله شباب ما يبين القاع. Oh my God، يلا خلينا هيجي ونقمز من هاي العمارة. طبعا نقمز zero. ما حد شاف سبايدر مان شباب ضعيف. والله شباب فتشي رهيب والله. وسه وسه شباب، حلو وسه. خلينا نقاتل شباب، نقاتل spiders. ايه احنا ما نحب ال spider. يعني شو تسوي مثلا؟ ابلع امعط ابلع ابلع موت الله لك تعال. ايش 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 موت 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 الله ياخذكم. Okay شباب مثل ما شفتوا شباب قتلنا كل ال spiders اللي هنا، واذا تردون جزء ثاني عن بوابه سبايدر مان اكتبوا لنا بالتعليقات، راح اسوي اشياء رهيبة. Okay شباب اتوقع ان هنا وصلنا لحلقة بعد اشتراك. معكم سبايدر مان وعلاو جيمز، دمتم في امان الله ومع السلامة، peace out.